بهالفيديو رح نجرب skin لسلاح ال Trojan الجديد. مثل ما كلنا نعرف، ال Booyah Pass الجديد نزل ما شايفين قدامكم، وبهال Booyah Pass نزلنا skin Trojan كتير اسطوري، كتير اسطوري، فيه قدرات كمان اسطورية، الدقة زائد 2، والسرعة سرعة إعادة التحميل زائد 1، سرعة الحركة ناقص 1. اصلا مين صفي هلا بيحمل سلاح وبيركض، يعني شي بالعقل. ف اذا كنتوا جاهزين، كنتوا مستعدين، اتمنى انكم تحطوا like و follow وتفعلوا زر الجرس وتشتركوا بالقناة وبس. يلا نبلش. okay يا شباب، نازلين هلا solo، solo، عم نلعب solo Battle Royale ranked. هدفنا الاول انه نلاقي Trojan. مثلا بنلحق نروح لهنيك ولا لا؟ خير خير نطير من هلا، نلحق ترى نروح لهنيك؟ مستحيل نروح لهنيك، بس يلا ننزل هاي المنطقة، هاي هون، هاي كد شو هاي المنطقة والله؟ Graveyard، Graveyard. هيك بدنا اول شي، بدنا في واحد، في واحد نازل، احد واحد نازل. شو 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 بدنا نلاقي سلاح، بدنا نلاقي سلاح، بدنا نلاقي سلاح السريع. هي سلاح، هي سلاح، هي سلاح. okay okay okay، سلاح، هي سلاح، هي سلاح. اول شي، اول شي بدنا نحاول نخلص من هناك اللي كان هنيك، بس لما نزلت دمي راح. انا متأكد هو هون. وين وين وين؟ وفي ام وهو شو هو؟ راح أوك، راح أوك، راح أوك، أوك، راح أوك، راح. بدنا نصلي على النبي، نصلي على النبي، نصلي على النبي. طلعت نازل. وين؟ أنا ما أدري، بس على حالتين رح أجرب أنط. شباب بدنا Trojan، بدنا Trojan. بس سريع. كفو كفو كفو، والله طلع بسرعة. دوك بيسعد دينك، هذا هو. let's go، let's go، let's go. والله شي الحمد لله ما غلبنا كثير، والله ما غلبنا كثير. في Trojan ثاني نلعب double Trojan؟ والله ما في. خليني اخذ هاي، هاي بحبها انا صراحة اكثر من السيف. احا هلا ولا كل احا، وين الناس؟ والله حاول رحت السيارة ولا سمعت صوت واحد. وين الناس؟ معقول هذا؟ مستحيل، ما بلحق يهرب بسرعة. شوف إذا هون رح نفاجئه بسرعة. لا والله مو مسكر. طيب شو بدنا نسوي؟ شو بدنا نسوي؟ شو بدنا نسوي يا شباب؟ شو بدنا نسوي؟ شو الحل؟ شو الحل؟ شو الحل؟ شو الحل؟ شو الحل؟ شو الحل؟ الحل يا طويل العمر كالآتي. سيارة هنيك بدنا ناخدها وننطلق فيها على اللي عم يعني عم يضرب بهذاك الطرف. وين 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 وين؟ هون نروح لعنده، نركض ركضة الفظيعة. كل هالكم معي ثلاث ثلجات بس. احا بحب ال drop هنيك. لهلا ما سمعت ولا صوت طلق. في 22 بال game. احا الناس مختفية، الناس مختفية. وين مختفية؟ ما ادري. الناس ما بعرف، ما بعرف وين الناس. وين يكون في واحد هون؟ لازم يكون في واحد. ابلع ابلع. اوه دمي راح يجيبني على اخر نفس، حيجيبني على اخر نفس. ابوه كفو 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 كفو. اول ضحية. حتى معه هو كمان Trojan ترى، ها حتى هو مع Trojan. لا مشان هيك ما جابني، لو مع Trojan والله كان جابني. بس لو بس ما مع Trojan كان جابني، لو مع Trojan متأكد 100% كان جابني مع Trojan. هي اول ضحية لنا، هي اول ضحية لنا. الضحية اللي بعدها ما ادري وينها، لكن ان شاء الله حنلاقيها. okay بلش يتحرك ال zone، ال zone بلش يتحرك. لهيك لازم نقول يا رب. اول شغلة، اول شغلة انه كسر لي دروعي. تمام نمشي نقول يا رب ونركض ركض ركضة الاسطورية يا شباب، ركضة الاسطورية. طبعا ايدي عم ترتعش عشر لانه كتير برد. ليكو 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 ليكو، يسعد دينك. ايه عايش حالك، عايش حالك، عايش حالك، عايش حالك، عايش حالك، عشان اجيبك. يا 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 تعذيب لاعبين Free Fire، تعذيب لاعبين Free Fire. Oh my God. خلينا نركض، خلينا نركض. انا اشك انه في واحد مراقبني معه AWM، اشك اشك يعني سمعت طلقة AWM، او سمعتوها انتوا ولا لا؟ ليك ليك ليك، في واحد، في واحد، في واحد هنيك يا شباب، سيارة معه. Okay تروجون تعال، انا تروجون انت تروجون. يا كلبي. ما معي تلج، ما معي تلج يا حرام يا اخي، لو معي تلج يا حرام. ليك دمه، ليكو دمه يا شباب، يا حرام يا حرام يا حرام. ولا كنت عم العب ranked والله، كنت لو كنت عم العب كلاسيك كنت جبتها والله. يا حرام يا حرام. فيا شباب هاي كان الفيديو اليوم، وتقريبا تروجون 9 من 10 وبس. كان معكم موت وسلام.